سير سجيله حتى هذاك، شوف حتى هذاك حتى مدينة الدار البيضاء. هذا الشاب هذا يعني كبر في الخيرية، يعني حتى وصل واحد السن وصافي خرج يعني خرج يخدم على راسو ويعتمد على راسو. هذا الشاب هذا طلع باش يطلب شي عمل. اشنو وقع لك اخويا العزيز؟ السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. اخو يونس، انا يتيم الابوين ياك، الا ما خدمتش حتى واحد ما يعقل عليا. حتى واحد ما يعقل عليك. اه. واخا، شنو هو المطلوب؟ المطلوب هو كان شد شي محسن شي خديمه، بغينا نخدمو، ما بغينا حتى حاجة اخويا يعني. بحال اش بغيتي تخدم؟ انا ما عنديش شروط وتا حاجه، المهم شي خدمة وصافي. شي خدمه. كما كانت. اشنو هي الصنعة اللي عندك؟ انا خويا يونس خرجت من البكالوريا، عندي niveau bac ياك. اها، niveau bac. كي داير؟ لاباس؟ هضره سيدي عاود. سمعتي خويا يونس؟ قلت لك. صاحبي كي داير؟ كي دايرة؟ عاود عاود، الله يرحمه، يا تخربقت والله تتخربق. احنا في الطلب ديالك. قلت لك خويا يونس انا كنقلب على شي خدمه. علاش تخربق وانت تتقلب على عمل اخويا العزيز؟ علاش تخربق؟ واش انت وراه ضروري ما غتخربق. عندكش. راه ما كاينش اللي يعقل عليك. واخا. تابعك الكرا، تابعك شحال من حاجه. تبعك الكرا. تابعك الكرا، مصاريف، وانت ما خدام ما والو. انت راه في المباشر. يعني فهمتي، انا ما عندك شي واحد اللي غيساندك باش غادي يقلب لك على خدمه. الا ما خدمتيش عارف راسك. الا ما خدمتيش حتى واحد ما يقول لك، يعني حتى واحد ما يعقل عليك. باش عايش دابا انت؟ باش عايش؟ انا كنت خدام، دابا خرجت، كنت في livraison، درت كسيده وخرجت منها. livraison، واخا. كاري، شاري، شنو كي ساكن؟ كاري. ولكن الكرا دابا يعني مع الخدمة ما خدامش، راه غا كنطلب التسليم وصافي. شحال باش كاري؟ يعني انت يتيم، راه ما عندك لا باك لا امك لا جدك لا. خدمتي راه غتاكل، ما خدمتيش راه ما غتاكلش، ما غتسكن ما والو. بحالنا بحال، فهمتي، يعني 25 عام ديال العذاب بزاف. عرفتي شنو هي البلاد؟ ما كاين لا حقوق لا والو. علاش ما كاينش حقوق اودي؟ تقول والله ما كاينين، بالله العظيم، احلف لك بالله ما كاينش اوراق. باش كاين شي خدمة ديال الاوراق ولا؟ la carte nationale؟ عندي la carte. ما جربتيش تخدم في شي شركه؟ وعيت ما خدمت، خدمت في location مع واحد courtier، خدمت في livreur، خدمت في الجردة، خدمت عيط عطا الله. ولكن شنو نقول لك يونس، يعني الا ما عندك شي خدمة مرسمه راه دائما كتعاني، وخاصة انت. حاجة خدمه، شوف. يعني كون عندنا السكنه، ومشكلة ديال السكنه. السكنه. السكنة هي يعني راه تقهرنا خويا 25 عام. واش مني دات في صغري كنعقل راسي في الزنقه، نبقاو غادي في الزنقة الزنقه. انت كنتي 30 عام ديال العذاب. انت كنتي محتاضن. ولا تموت حسن لك كاع تهنى. علاش تموت؟ علاش ما تقلبش على راسك بحال الشباب اللي هما كيقلبوا على راسهم؟ لا، واش كنقول لك دابا، يلا خرجت من livraison، يلا كنت خدام فيها، حنا ما كنعولوا حتى واحد، كنعولوا شحال بعمرك؟ اخويا يونس كنعولوا على الله عز وجل. العمر ديالك بشحال؟ ماشي كنطلبوا، انا ما عندي النفس ما نطلبش. لا، عندي 34 ماشي 35. 34. علاش هاد 34 زعما انت ما تخدمش وتجمع بحال الشباب اللي كي اش غتجمع في هاد الوقيته؟ كلشي غالي. كيفاش كلشي غالي؟ الا بغيتي تاكل هادشي العيبه راه تحط يديك راه العافيه، وما عندك تبعك 800 درهم ديال الكرا. ولكن انت ما متزوج. واش غتكري ولا غادي تاكل؟ ما تعرف شي حاجه، وما خدامش، خدام غا ولكن انت كديباني. دابا انا خدم. وحدك؟ واش مزوج؟ ما مزوج ما والو. وكيفاش؟ علاش ما انا شوف اولدي، بغيت غير نفيقك واحد الحاجة اللي هي شي وراه خويا يونس راه ما عندناش salaire fixe. هاد المدي ما عنديش salaire fixe، ولا عندي شي خدام شي بانكا ولا خدام، راه خدام على قد الحال. على قد الحال. راه خدام بدراعي، غتفوتني صحتي حتى واحد ما يعقل عليا. يعني انا ما كايناش هاد المحسنين، انا بغيت نخدم بدراعي، يعني انا ما طالب حتى حاجه، انا باغي نخدم وعندي النفس، ما نطلب حتى شي واحد. انا ما عنديش نمشي الله يرحم والدينا، الله سمعتي يونس، الله يرحم والدينا عطيني، انا ما نقولهاش، ما قلت حتى شي واحد عطيني 10 ريال ولا عطيني درهم، انا نمشي نخدم عليها غير خدمه. المهم انا كنطلب غير شي خدمة كما كانت. شحال هاد الخدمه؟ وما عنديش شروط، انا قلت لك انا كنعرف نحسب، قاريين قاريين الحمد لله، راه عندي niveau bac، راه قاري، راه وصلت للبكالوريا. كون ما كانت واحد livraison كنت نجيب 19، الحمد لله قاريين. ولكن هذيك النفس اللي عندنا ما كترضاش. ما كنبغيش. حاولتي تخدم sécurité؟ ويلا لقيتيني هاد الفكرة هي اللي جاتني، ولكن اخويا دابا sécurité يقول لك سير دفع ال CB تسنى. واش انا غيتسناني مول الكرا وتسناني مول هادي والمصاريف باش تاكل؟ بقى تسنى، سير فين مشيتي تسنى. انا هاد القضية اللي قلتي غنديرها، ولكن انا بغيت شي خديمه. الا لقاو لي شي خديمه راه مزيانه، ما لقاو ليش راه ندير مجهود ان شاء الله، وربي كبير، راه ربي اللي كيقوينا اخويا. واخا، رسالتك الاخيرة وكيفاش يديروا الناس يتواصلوا معك؟ التواصل ديالي عندي نمره 06 93 19 57 76، 06 93 19 57 76. نتمنى لك الخير خويا. ان شاء الله خويا انس. والله خويا انس، ماشي المعاناة ديال كورونا ولا، راه 30 عام ديال المعاناه، راه من زاديتي وانت كتعاني، يعني راه بدون ابوين، لا سكنه لا، راه بحال فرق، شي فرق بيننا بحال غزه، ما كاين حتى شي فرق بيننا وغزه. انا بعدا 30 عام ديال البلاء، راه هما مازال واحد 5 سنين ضربوا عليهم 30 عام، راه ما ساهلاش راه بزاف. 30 عام، دابا انت راك واكل شارب. بفضل الله، لا، بفضل الله، بفضل الله. بفضل الله، بفضل الله. اقسم بالله نقول لك، نعاود لك شي حوايج يونس باش خرجت منهم، راه تسليم وحق الله العظيم. حاجة الحوايج. اول حاجة وصلت البكالوريا، وقعت لي واحد dépression، طحت طحت، مشيت للسبيطار، حتى واحد ما عقل عليا، ياك. مشيت للسبيطار، يعني كوما مسكين، واحد السيد راه مشى دابا للانجليز، ما بقاش، واحد السيد اللي عمرها دار مسكين، هو اللي وقف معايا، وراه كارثه، يعني ما جيتش غير في الصحة خويا يونس. تركيا لا؟ لا، ما مشيت حتى شي بلاصه، ما كرهناش نمشيو ونخرجوا كاع من هنايا، نمشيو حتى ومشيت حتى لروسيا، ما المهم راه هنا بزاف، راه بزاف، لا ما عندك لا سكنه، ما عندك لا خدمة لا تمشي روسيا ولا تمشي شي بلاصه. غير كتعصب وصافي، كتحرق الدم ديالك. انا دابا عندي الاعصاب، غير غنبقى نتعصب اخويا والله العظيم. وانا بغيت شي خديمه، علاش؟ على شي تفاهات، انا ما عنديش مع التفاهات، انا بغيت شي خديمه وبركة علينا اخويا يونس من هاد، يعني بركة عليا، انا عييت من هاد، بقى دور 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 هنا دور هنا. نتمنى لك الخير. وهادشي اللي كاين، انا ما كنرضاش نفسي دايرة بحال هكا، نمشي نخدم وما نقولش واحد عطيني. هذه هي اخر كلمة ديالي، الله.